عليكم المشاهدين، اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد على القناه. نشارك معكم الفطور ديالنا. هنايا كاين الصفوف، كاين غادي نعمر ان شاء الله واحد البيتزات وندير الخيمرات عامرين. تمايا رانا صوبت الدجاج، الصدر ديال الدجاج شرملتو. العمارة ان شاء الله ندير فيها بصله وفلفله حمراء، فلفله خضراء وخيزو والصدر ديال الدجاج. هنايا غادي نقطعهم طرانش.